شالي بالي كلي راسي عندي حالة ولا حالة. يعني هيك حتى بتغني وبنبرم لك، يعني كما نقول بالجزائري حتى يزيد ونسميه سعيد. يا سعيد سيك خالتك، ما كنتش سيد، قلت حالد حالد. بس ما انت اللفعه الصفراء احل وتزانزو، لو كان جيت تماك الشعر نطرقع لك. انا ما على باليش كاع بيك، انا بيا خالد. ربي سيدي محمد الحرباوين، هذا الميكروب هذا مالا ما باش كاع يخطيني، هذا وين مرة في تباني. ويا نكار العشرة والماح والطعام، ما تعقلش ما تعقلش. في السيمانة اللي فاتت لقيت بيك في بارباس وخلصت عليك ساندويتش عند التونسي، ما قلتش ميكروب، ودروك راني ميكروب. en plus de ça قلت لي مي خلصت عليك، قلت لي تجي عندي في الديفوس وقطعتك نديك. وصافي صافي صافي صافي، انا عبد الله بالشرع وبشريعة النبي. ايوا اذا تغني بات غني غني، ولا ما بغيت تغني ولي الحانوت تاع الجاز ديالك وخلينا tranquille، الله يرحم الوالدين. 1, 2, 3. Music. أتي من عمري قبلك رافي رافي وأنت طبيب زي أتي من عمري أتي من عمري قبلك رافي وأنت طبيب أتي من عمري أتي من عمري قبلك رافي. شو ما عليك، شو ما عليك، لو تسمع أم كلثوم شو صار بأغنيتها لتنتحر مرة أخرى بقبرها. اسمعني مليح، إلا يرحم زينو أخوه مرزاق اللي خلوك بتصير رجال، أما أنت ما زالت فيك ريحة الدجاج تاع الدرب.